السلام عليكم. والآن نبدأ معكم درس جديد وفيها الجملة بحرف الحاء في بداية الكلمة، وهالمقاطع ما لازم يكونون صعوبة عليكم. Ha. Hu. Aha. Uhu. ومعناتها هالكلمات الألمانية كمان تقدرون تلفظون بلا صعوبة. Hand. Hemd. Hund. على فكرة في كلمات لما حرف الهاء ينكتب جوات الكلمة يقدر يطولها، بس الحرف ما ينسمع، مثل في هالكلمات التاليين. الهاء بالبداية الكلمة انسمع بس التاني ما ينسمع. Hahn. Hohn. بس انتبهوا لا تغلطون وتلفظون الهاء مثل الخ، لأنه مثل بالعربي في الألماني كمان في الخ، بس في غير علاقة. ها هان، ومو خان، وهون، ومو خون. عرفتن شلون؟ باي باي، إلى الحلقة القادمة.